الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله هذا اليوم في هذه الدورة التي تتحدث عن أهم مهمات ما يحتاجه طالب العلم في هذا الزمان وفي كل زمان. ولذلك حرص العلماء على الكتابة في آداب طلب العلم وكيفيته، وما يحتاجه الطالب في نفسه أو مع شيخه أو مع دروسه أو على مستوى المجتمع. فالإنسان لا بد أن يحرص جدا على التعرف على آداب طالب العلم، ثم يعمل بها عند جلوسه بين يدي أشياخه، سواء كانوا هؤلاء الأشياخ في حلق العلم في المساجد أو في المدارس أو في الجامعات. فلا بد أن يحرص جدا على أن يكون ملتزما بهذه الآداب، مما جعل الشيخ بكر بن عبد الله أبو زيد رحمه الله تعالى يؤلق، لا يحتاج أن يكون هناك قارئ ويعلق بعده، لأنه سيطول المقام لو فعلنا هذا. بسم الله. وأنتم بأقلامكم تابعوا معي، قلمك معك وتكتب معي ما يعن لك في هذا الدرس. قال المقدمة، بدأ بالمقدمة ثم الآداب بعد ذلك. المقدمة في العادة أنها تبين أهمية الموضوع وأسباب دراسة هذا الموضوع. المقدمة قال الحمد لله، اختصر لأن الكتاب كله مختصر، فناسب هنا أن يختصر، فقال الحمد لله وبعد. فأقيد معالم هذه الحلية المباركة لأنه سماها حلية طالب العلم، فناسب أن يمشي في كتابه على هذه التسمية، حيث أن طالب العلم إذا تحلى بالعلم فيظهر عليه رونقه وجماله وزينته. قال فأقيد معالم هذه الحلية المباركة عام 1408 للهجرة، يعني قبل 38 عاما ألف هذا الكتاب، يعني قرابة 40 عاما. والمسلمون ولله الحمد يعايشون يقظة علمية في ذلك الزمن، ولا زالت تسري، وإن كانت تضعف أحيانا وتشتد أحيانا وتقوى أحيانا وتضعف أحيانا. وهذا هو الوضع الطبيعي للبشر، أنك تجد في زمن اهتمام كبير جدا بطلب العلم، ثم يخبو، ثم يرجع مرة أخرى ويشتد عوده ويقوى حب العلم وطلب العلم، ثم بعد ذلك يضعف. فالأزمنة تختلف، فإن قلنا هذا الزمن ضعف طلب العلم عن ذلك العام، قد يأتي العام القادم فتجد إقبالا متزايدا من طلاب العلم على الطلب. ولذلك لا يترك طلب العلم على مستوى الأمة أبدا، وإن وجد بعض الأشخاص كان شغوفا بطلب العلم ثم تركه، يوجد، لكنهم ليسوا المقياس على مستوى المجتمع، على مستوى الأمة. قال تتهلل لها سبحات الوجوه ولا تزال تنشط متقدمة إلى الترقي والنضوج في أفئدة شباب الأمة مجدها ودمها المجدد لحياتها. إذ ترى الكتائب الشبابية تترى، يعني الشباب يأتون إلى المساجد وإلى دروس العلم وحلقاته زرافات ووحدانا، يتقلبون في أعطاف العلم مثقلين بحمله، يعلون منه وينهلون. والعلن والنهل هو الورد على الماء، فيردون إلى الماء، وهؤلاء يريدون إلى العلم وينهلون منه.
فلديهم من الطموح والجامعية. الجامعية معناها الجامعية جمع النفس على طلب العلم، تخطيطه لمستقبله، ولا في حياته إلا التفكير في العلم وطلب العلم، فقد جمع نفسه كلها، وهذا سيأتي أيضا، قد جمع نفسه كلها على طلب العلم. فإذا جلست معه لا يتحدث معك إلا في العلم، وإذا ذاكرك لا يذاكرك إلا في المسائل العلمية، لا يشتغل بالسياسة ولا اقتصاد ولا حياة اجتماعية ولا سفريات ولا روحة ولا جية، ما يعرف أنه يناقشك في العلم ويتكلم معك في العلم ويملأ مجلسك بالعلم. فعنده جامعية، يعني جمع نفسه على العلم الشرعي فقط، العلم والعلم لا غير. والاطلاع المدهش والغوص على مكنونات المسائل. ويوجد من الشباب من له قراءات واسعة في كتب العلم تندهش منها، فتجده قد ختم كتب السير وقرأ الكتب الستة ونظر في كتب ابن تيمية وابن القيم والذهبي وابن رجب والشيخ محمد بن عبد الوهاب وغيرهم، ومحمد بن عثيمين وابن باز وغيرهم. تجد أنه واسع الاطلاع، عنده سعة اطلاع على كتب كثيرة جدا. هذا الإنسان يكون مدهشا إذا جلست معه ثم سمعت منه بعض ما استفاده وانتفع به من كتب أهل العلم. قال: ما يفرح به المسلمون نصرا فسبحان من يحيي ويميت قلوبا. يمكن في فترة التسعينات الهجرية والثمانينات الهجرية كان فيه ضعف في طلب العلم، والشيخ يذكر أنه عام 1408 بدأت حياة طلب العلم في المجتمع، وأقبل الناس على الدروس العلمية من كل مكان. قال: لكن لا بد لهذه النواة المباركة من السقي والتعهد في مساراتها كافة. لا بد أن نهذبها، نشذبها، نوجهها، نربيها حتى تذهب أو تتجه في طريق طلب العلم إلى كل خير. قال: نشرا للضمانات التي تكف عنها العثار والتعثر في مثاني الطلب والعمل. يعني من آداب طلب العلم تربي فيك حتى الاستمرار في الطلب، حتى تستمر في طلب العلم حتى يأتيك الموت. يعيش الإنسان طالبا للعلم وعمره 80 سنة. ولذلك الإمام أحمد كان يجري وراء طلبة العلم وراء المشايخ ويحمل حذاءه في يده، فيقول أحدهم: إلى متى يا أحمد؟ قال: إلى القبر. إلى القبر وهو يطلب العلم. وهكذا علماء السلف. وسيكون في مجتمعنا بإذن الله عز وجل من يحمل هم العلم إلى آخر لحظة ويجمع نفسه على العلم والعلم فقط. قال: في مثاني الطلب والعمل من تموجات فكرية. أيضا من أسباب طلب العلم أن طالب العلم يكشف كثيرا من المناهج الفاسدة، المناهج الفكرية وعقدية وسلوكية وطائفية وحزبية. الفكرية مثل الليبرالية والديمقراطية والحداثة، وأيضا البراغماتية والوجودية، وجودية سارتر، ما هي وحدة الوجود التي عند ابن عربي وغيره، لا، وجودية سارتر وجماعته. هذا المقصود بالفكرية. العقدية كما ترون في الأديان، اليهودية والنصرانية والبوذية والمجوسية والهندوسية وغيرها، فيكشف عوارها ويفضحها ويبينها. السلوكية أو في الجماعات أيضا، نسيت في العقدية الجماعات مثل السنة والشيعة وغيرهم. السلوكية كدعوات الحرية والانفلات، أو التصوف البعيد عن منهج الحق. الطائفية كالسنة والشيعة، وتجدها أيضا الطائفية موجودة في عامة الأديان، في اليهودية والنصرانية. فالنصرانية مثلا تجدهم أرثوذكس، بروتستانت وكاثوليك وغيرهم. في الإسلام يوجد السنة والرافضة. الحزبية مثل الجماعات كالتبليغ والإخوان وغيرها من الجماعات التي تزعم الجهاد وغيرها، فهذه أيضا تدخل فيها.
فكل هذه من الذي يكشف عوارها ويبين حقيقتها؟ يأتي دور طلب العلم. طالب العلم يستطيع أن يبين هذه الأمور جميعا. لكن ولا بد وقد جعلت طوع أيديهم رسالة في التعالم. التعالم أن يظهر أنه عالم وليس عنده شيء، يظهر أنه طالب علم في باب من أبواب العلم، مثلا العقيدة أو الفقه أو الأصول أو المصطلح وغيرها، وعندما يأتي طالب علم آخر في فنه يكشفه ويبين أنه ليس بشيء. وهذا يوجد في كل المجتمعات، في المجتمعات القديمة والمجتمعات المعاصرة. وسبب التعالم أن الإنسان يرى بريق العلم وجماله وسطوعه بين أهل العلم، فيحب أن يجاريهم ويحب أن يقلدهم. الناس دائما يحبون التقليد، فتجده يحب أن يقلدهم فيظهر نفسه أنه منهم وليس منهم. ولذلك نقول له: عد الأمر جذعا في طلب العلم. تكشف المندسين بينهم خشية أن يردوهم ويضيعوا عليهم أمرهم، ويبعثر مسيرتهم في الطلب فيستلوهم وهم لا يشعرون. ولذلك قد يأتي هذا الإنسان الذي يظهر نفسه أنه طالب علم. النور يظهر نفسه أنه طالب علم وليس بطالب علم، سيؤذي أهل العلم ويؤذي العلم. فناسب أن يؤلف الشيخ كتابا اسماه التعالم. واليوم أخوك يشد عضدك ويأخذ بيدك، فأجعل طوع بنانك رسالة تحمل الصفة الكاشفة. الصفة الكاشفة يعني المبينة، تكشف لك الشيء وإن كانت لا تخصص، تكشف وتبين لكنها لا تخصص. ولا طائر يطير بجناحه، والطائر يطير بجناحه. فهنا تأتي صفة كاشفة، هذا لذلك لا تخصص. هذا مقصود الصفة الكاشفة. الكاشفة لحليتك، فكما أن المرأة يظهر حلاها وتتحلى باللباس الجميل، طالب العلم يتحلى بالأخلاق. فها أنا ذا أجعل سن القلم على القرطاس فاتل ما أرقم لك. إذا قال لك أتلو القرآن، إذا ذكر أتلو، نعم، معناها أن الموضوع غاية في الخطورة. واتلو عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما إلى آخر الآيات ولم يتقبل من الآخر إلى آخره. وقوله تعالى: واتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. فإذا قال أتلو أو أتلو فهذا معناه أن الموضوع كبير. ولذلك انظر ماذا يقول الشيخ: أنعم الله بك عينا، لقد تواردت موجبات الشرع على أن التحلي بمحاسن الآداب ومكارم الأخلاق والهدي الحسن والسمت الصالح. الشيخ يستخدم الأسلوب الأدبي في الكتابة العلمية، وهذه طبيعته وطريقته، ومن اطلع على كتبه رأى ذلك واضحا. ومن اطلع على أساليبه الفنية وأساليبه ولغته الراقية وجد ذلك بارزا للعيان، سواء في كتابه هذا أو في التعالم أو في رسالتيه اللتين ألفهما عن الحدود والتعزيرات عند ابن القيم أو غيرها من كتبه. ويظهر تأثره بابن القيم رحمه الله تعالى في الأسلوب الأدبي. فذكر 4 أشياء: الهدي، محاسن الآداب ومكارم الأخلاق. الثالث الهدي الحسن والسمت الصالح. هي قسمان: محاسن الآداب ومكارم الأخلاق. القسم الثاني الهدي الحسن والسمت الصالح. ما الفرق بين الآداب والأخلاق؟ ما الفرق بين الآداب والأخلاق؟ يا مشايخ، الآداب هي مظاهر عامة. الآداب مظاهر عامة كآداب الأكل والشرب والنوم ونحوها، هذه مظاهر تظهر على الإنسان. بينما الأخلاق هي قضايا باطنة يظهر لها آثار،
فهذا الفرق الأول. الفرق الثاني أن الآداب فتكون في الشخص ذاته، أما الأخلاق فتكون في العلاقة بين شخصين، الخلق الرفيع في التعامل، فالأخلاق تظهر في تعاملك مع الآخرين، أما الآداب فهذه أعمالك أنت، أدبك في أكلك، أدبك في شربك، أدبك في نومك، أدبك في دخولك السوق، في دخولك المسجد، فهذه هي الآداب. والآداب هي من المحاسن هي من المحاسن، ولذلك تعتبر من التحسينات. ذكر الشاطبي الضرورات والحاجيات والتحسينيات أو الكماليات، فالآداب والأخلاق تدخل في باب التحسينيات والكماليات، ولذلك قال المؤلف محاسن الآداب ومكارم الأخلاق. والكرم معناه واسع، بعض الناس يفهم أن الكرم معناه أنني أذبح ذبيحة وأعزم عليها الضيف الذي جاءني وأكرمه وأكرم الناس وأكرم أقربائي جيراني إلى آخره. هذا أحد أصناف الكرم. الكرم واسع، الكرم فيه تظهر الأخلاق الرائعة، التعامل الجيد، فتجد أن فيه سعة في المعنى، سعة في العطاء، هذه معنى المكارم. قال والهدي الحسن والسمت الصالح. الفرق بين الهدي والسمت: الهدي الطريقة التي تتعامل بها كما رأينا في الآداب والأخلاق، الطريقة. أما السمت فهو ما يظهر عليك أمام الناظر من لباس جيد وتعامل جيد ودلالا أو هديا أو دلا أو أسلوبا في المشي وفي الكلام وفي التعامل، هذا الذي يظهر على جسدك أو عليك، هذا من السمت، فيظهر عليه سمته ودله. وكان ابن مسعود أقرب الناس سمتا ودلا بالنبي صلى الله عليه وسلم. أما الهدي فالنبي صلى الله عليه وسلم قد قال: وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، يعني أفضل الطرق طريقة محمد صلى الله عليه وسلم. إذن محاسن الآداب ومكارم الأخلاق والهدي الحسن والسمت الصالح، هذه الأمور من ما ذكره الشرع وجعله من مقاصده، وتظهر عليك آثاره وعلاماته. قال: سمة أهل الإسلام وأن العلم وهو أثمن درة في تاج الشرع المطهر، أفضل ما تحقق به الآداب ومكارم الأخلاق، أفضل ما توجه به الهدي الحسن ويظهر عليك السمت الصالح هو العلم، فهو التاج، تاج البقية، تاج بقية الأعمال، هو أثمن درة في تاج الشرع المطهر، لا يصل إليه إلا المتحلي بآدابه المتخلي عن آفاته. يتحلى بآدابه هذا من الموجبات، ويتخلى عن آفاته من السلبيات، فيتخلى عن السلبيات ويعمل بالموجبات. ولهذا عناها العلماء بالبحث والتنبيه، وأفردوها بالتأليف، إما على وجه العموم لكافة العلوم، يعني إما أن ألف في آداب طلب العلم في كل العلوم شرعيها وغير شرعيها، أو على وجه الخصوص كآداب حملة القرآن الكريم وآداب المحدث وآداب المفتي وآداب القاضي وآداب المحتسب وهكذا. والشأن هنا في الآداب العامة لمن يسلك طريق التعلم الشرعي، ولذلك كان الكتاب عاماً لا يتخصص في علم معين، فتكون الآداب لكل العلوم. وقد كان العلماء السابقون يلقنون الطلاب في حلق العلم آداب الطلب، ولذلك آثرت جمعية الدعوة في أبها أن تفتتح دوراتها ودروسها بمثل هذا العلم، ليكون طالب العلم قد تحلى بهذه الآداب فيحضر الدورات والدروس وهو متمسك بها. وأدركت خبر آخر العقد في ذلك،
في بعض حلقات العلم في المسجد النبوي الشريف، إذ كان بعض المدرسين فيه يدرس طلابه كتاب الزرنوجي رحمه الله تعالى المسمى تعليم المتعلم طريقة التعلم. وقد درست على شيخي كتابين في أدب طلب العلم: الرحلة في طلب العلم في طلب الحديث، والجامع لأخلاق الراوي وآداب السامع، وكلاهما للخطيب البغدادي على شيخ الشيخ يحيى. عندما أردنا أن نطلب عليه الحديث أخذنا هذين الكتابين كمقدمة لما طلبناه عنده، فيتحلى الإنسان بمثل هذه العلوم. فعسى أن يصل أهل العلم هذا الحبل الوثيق الهادي لأقوم طريق، فيدرج تدريس هذه المادة في فواتح دروس المساجد وفي مواد الدراسة النظامية. وأرجو أن يكون هذا التقييد فاتحة خير في التنبيه على إحياء هذه المادة التي تهذب الطالب وتسلك به الجادة في آداب الطلب وحمل العلم، وأدبه مع نفسه ومع مدرسه ودرسه وزميله وكتابه وثمرة علمه. هذه هي خطة البحث التي مشى عليها الشيخ بكر في كتابه. تكلم عن سلوك الجادة في هذا الباب، وتكلم عن آداب طالب العلم مع نفسه ومع مدرسه، وسترون هذا، وهكذا في مراحل حياته. فإليك حلية، فإليك يعني حلية تعتبر مفعول به، تحوي مجموعة آداب نواقضها مجموعة آفات. وهذا من التوازن، أن يعطيك الآداب لتتحلى بها وينفي عنك تلك النواقص، وهذه سنأخذها يوم غد إن شاء الله تعالى. فإذا فات أدب منها اقترف المفرط آفة من آفاته، للعلاقة بين الآفات والآداب، فمقل ومستكثر. وكما أن هذه الآداب درجات صاعدة إلى السنة فالوجوب، فنواقضها دركات هابطة إلى الكراهة في التحريم. ثم تحدث عن أهم سبب آخر، وهو الطالب المقصود بهذا العلم. الطالب المقصود بهذا العلم، قال: ومنها ما يشمل عموم الخلق من كل مكلف، حتى العامة يستفيدون من هذا الكتاب الذين ليس لهم هم في طلب العلم ولا البحث عن العلوم. ومنها ما يختص به طالب العلم، ومنها ما يدرك بضرورة الشرع، ومنها ما يعرف بالطبع. هذه المصادر هذه الحلية. إذن عندنا الفئة المستهدفة العامة وطلبة العلم. المصادر ما يدرك بضرورة الشرع، وما يعرف بالطبع ويدل عليه عموم الشرع، أي مقاصد الشرع، من الحمل على محاسن الآداب ومكارم الأخلاق. ولم أعني الاستيفاء، هذه كأنها والله أعلم هي فقط مصابيح لإضاءة الطريق، وليست كل المصابيح. قد تجدها في كتب أخرى، أو قد تتأدب بها عند جلوسك بين يدي أشياخك، وقد تتعلمها من خلال الخبرة في الواقع، ولا يلزم أن تكتب في الكتب، لكن سياقتها تجري على سبيل ضرب المثال، قاصدا الدلالة على المهمات. فإذا وافقت نفس صالحة لها تناولت هذا القليل فكثرته، وهذا المجمل ففصلته، ومن أخذ بها انتفع ونفع، وهي بدورها مأخوذة من أدب من بارك الله في علمهم السلف، وصاروا أئمة يهتدى بهم، جمعنا الله بهم في جنته آمين. ثم ذكر مجموعة من الكتب التي اهتمت بآداب الطلب عندكم في الحاشية. هنا هذه مقدمة الشيخ بكر لهذا الكتاب المبارك، وننتقل الآن للحديث عن الفصل الأول: آداب الطالب في نفسه. بدأ بآداب الطالب في نفسه، ثم مع شيخه، ثم مع زميله، ثم مع غيره. الأدب الأول، وهو أهم الآداب، وهو أصل الآداب التي ينبني عليها الباقي: العلم عبادة. والمقصود بالعلم العلم الشرعي، المقصود بالعلم هنا العلم الشرعي. العلم عبادة. قال: العلم
عبادة. ما الدليل على أن العلم الشرعي أنه عبادة؟ قال الله تعالى، سجلوا معي بعض الآيات أو رؤوس الآيات للحفاظ: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم، فاستشهد الله أهل العلم، ما دل على فضيلة العلم، فالعلم مستحب. ومنها قوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم ماذا؟ درجات. فبين فضل العلم وأنك مأجور عليه، معناه أنه عبادة. وقال الله تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. انظر معي كيف يتحدث سبحانه وتعالى عن العلم وفضل العلم وأهله وعن فضل عمل أهل العلم، فيدل على أنه عبادة، حيث أثنى الله عز وجل عليه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فالعلم من أفضل المهمات وأعظم العبادات، أن يتعلم الطالب العلم ويأخذ منه بحظ وافر. وعندنا قاعدة: العلم عبادة، والمقصود عليكم السلام العلم الشرعي عبادة في أصله، أما العلم الغير الشرعي فلا، له أحكامه الخاصة، فهو ليس عبادة إلا إذا نوى به يريد به وجه الله والدار الآخرة. لكن نحن نتحدث عن العلم الشرعي. العلم الشرعي عبادة، وصرف العبادة لغير الله كملوا شرك. إذن صرف العلم لغير الله شرك، فلا يصرفها إنسان لغير الله عز وجل. ولذلك ناسب أن يبين المؤلف شرطين وهما ثمرتان للعلم. الشرط الأول قال: أصل الأصول في هذه الحلية بل ولكل أمر مطلوب علمك بأن العلم عبادة. علمك بأن العلم عبادة. قال بعض العلماء: العلم صلاة السر وعبادة القلب. قال بعض العلماء: العلم صلاة السر وعبادة القلب، من أعظم العبادات عبادة العلم. وعليه فإن شرط العبادة أولاً إخلاص النية، إذن جعل لها شرطين: الشرط الأول الإخلاص، والشرط الثاني المحبة. وكما أنهما شرطان للعبادة للعلم، فهما كذلك ماذا؟ ثمرات من ثمرات ذلك العلم. إخلاص النية لله عز وجل. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. فوصف الأمر بالعبادة بالإخلاص، فقال: مخلصين له الدين حنفاء، فربط العبادة بالإخلاص. والإنسان الذي يخلص قد لا يجد لذة العلم في البداية، العلم له طعم وله لذة وله بريق وله وجاهة، فيجد هذه الوجاهة في ارتاح أن الناس أقبلت بوجوهها إليه، ونسي المسكين أنه إذا أخلصها لله عز وجل هو يعاني، لو أخلصها لله سيجد معاناة في البداية، انتبهوا، معاناة في البداية، لكنه إذا واظب على الإخلاص لله عز وجل امتلأ قلبه مع هذا العلم بلذة لا يقاومها لذة ولا يسايرها شيء، ويجد متعة العبادة ويجد بركتها على جسده وعلى عقله وعلى ماله وعلى أهله واضحا للعيان. أما الذي يصرف العلم لغير الله فيتعلم لأجل أن يتوظف، أو يتعلم لأجل أن يمسك إمامة مسجد، أو يتعلم لأجل أن يقولون فلان عالم، فسيقال هذا، لكنها ستسعر به جهنم، نسأل الله العافية والسلامة، لأن صرف العبادة لغير الله شرك، مصيبة ذي.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوغل ثلاثة تسعر بهم النار، وذكر منهم الرجل القارئ يقرأ القرآن حتى يقال قارئ، أو يتعلم العلم حتى يقال عالم. فالموضوع خطير جدا، لذلك حسن وصحح نيتك من حين بدأت طلب العلم، من لحظة طلبك العلم صحح نيتك، واحذر أن تريد بها صرف وجوه الناس. فهذا الذي يتعلم العلم ويعمل العبادة ليصرف وجوه الناس إليه أسميه ممثل، متقن للتمثيل، حيث يجعلون في الفيلم بطل وهو ليس ببطل، واسمه فلان وليس بفلان، ويقول أنا كذا وكذا وليس كذلك، فيظهر في الفيلم شيء آخر. فهذا ممثل، وهذا مثله ممثل، يمثل أنه صادق وأنه عابد وأنه مخلص، وكذاب يمثل على الناس، وسينكشف يوم من الأيام أنه ممثل فيحتقر ولا يكون لكلامه بركة ولا ثمرة. وفي الحديث الفرد المشهور عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، فحصر العمل في النية، فإن كانت النية خالصة فالعمل صحيح، وإن كانت النية فاسدة فالعمل باطل. هذا معنى الحديث. فإن فقد العلم إخلاص النية انتقل من أفضل الطاعات إلى حط المخالفات. وقد درست أفضل الطاعات فظهر لي عدة أقوال فيها، فمنهم من قال أفضل الطاعات وأقرب وأفضل القربات هو الصلاة، وهو قول وجيه وقوي، وأرتاح لهذا القول كثيرا. ومنهم من قال الزكاة والنفقة والصدقة، الزكاة والصدقة هذه أفضل الطاعات. القول الثالث قالوا الصيام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصيام فإنه لا عدل له، هذا القول الثالث. ومنهم من قال الحج، لأنه من حج فلم يرفث ولم يصخب رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، وهو قول وجيه كذلك. هذه 4 أقوال. ومنهم من قال النفقة في سبيل الله في الجهاد. ومنهم من قال أن أفضل العبادات الذكر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أنبئكم بأفضل أعمالكم وأزكاها عند مليككم، وخير لكم من الذهب والورق، خير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الجهاد في سبيل الله. هذا القول كم؟ 7. ومنهم من قال النفقة على الأرملة والمسكين، وفيها حديث أنه كالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر. ومنهم من قال العلم، وهذا من أوجه الأقوال، وكأن الشيخ بكر على هذا الرأي، أن أفضل الأعمال وأفضل القربات هو العلم وطلب العلم. ومنهم من قال كل بحسبه، وهذا رأي شيخ الإسلام وابن القيم. ففلان ينشط ويرتاح وميوله ورغباته في الذكر، وفلان في الحج، وفلان في الصلاة، وفلان في الجهاد. نسيت الجهاد. من قال أن أفضل الأعمال الجهاد، ذكرته؟ لا النفقة في الجهاد، لا الجهاد. ومنهم من قال الجهاد، وهذا قول قوي، لأن القرآن والسنة ربطت بين الأجور الفلكية التي بأرقام فلكية والجهاد، بينما العبادات الباقية الحسنة بعشر أمثالها. أما الجهاد لا، الجهاد يختلف، وهذا من أقوى الأقوال أيضا. فلذلك أقوى الأقوال الصلاة أو العلم أو الذكر أو الجهاد، وكل له رأيه. ولكن رأي شيخ الإسلام وابن القيم أنه بحسبه، ففلان ينفع معه أو يرتاح وميوله
في الجهاد، وفلان ميوله في الصلاة، وفلان ميوله في الزكاة، وفلان ميوله في الصدقات، وفلان ميوله في الذكر، وفلان ميوله في العلم، وكل بحسب ميوله. فذكروا أنه بحسب الأوقات والأماكن، الأزمان والأماكن والأحوال، بحسب الأزمان والأماكن والأحوال، وحاجة الأمة، والفعل المتعدي خير من الفعل القاصر. هذا حول أفضل الطاعات. الشيخ بكر كأنه يرى أن أفضل الطاعات هو العلم، ولا شيء يحطم العلم مثل الرياء، رياء شرك أو رياء إخلاص، رياء شرك أو رياء إخلاص. وذكر أن القرافي في الذخيرة له كلام فيها، وكذلك موجود في كتابه الفروق. الرياء أنه يصرف العمل في أصله إلى الشرك، نسأل الله السلامة والعافية. قال: ومثل التسميع بأن يقول مسمعا: علمت وحفظت. بعض الناس يقول: أنا حفظت الصحيحين، وحفظت الكتب الستة، وحفظت القرآن بالقراءة العشر، ويشخص بها في المجالس، يعني انظروا إلي، ليصرف وجوه الناس إليه، أو يحقق بها مآرب وأغراض، وهذه من المصائب. لذلك يا أيها الحبيب، من الآن اعزم على أنك لا تفشي شيئا من العلم الذي ملكته وحصلته حتى الموت، لأن العلم سيظهر غصبا عنك، غصبا عنك سيظهر عليك. فما يحتاج أنك تنشر الناس، الذي يحتاج أنك توجه إلى رب الأرض والسماوات حتى يعطيك سبحانه وتعالى. وعليه فالتزم التخلص من كل ما يشوب نيتك في صدق الطلب. ثم ذكر 3 حالات. الحالة الأولى حب الظهور، والتفوق الثانية التفوق على الأقران، وجعله سلما لأغراض وأعراض. حب الظهور أني يصبح سمعتي في المجتمع أني متميز، وأني على علم، وأن لي فضل، وهذا الذي صنع أهل التعالم، فلا يصنع عندك أنت شيء. أنت تريد وجه الله والدار الآخرة، وتعلم أن الله يعلم ما في قلبك، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، فتحرص على أنك تكون في دهماء الناس، وليس تظهر أمامهم بأنك صاحب العلم وصاحب التميز. والتفوق على الأقران هو التميز. بعض الناس يريد أن يتميز على أقرانه، فلذلك يحفظ القرآن ويتقنه لأجل المسابقات، أو لأجل أن يفوز بلعاعة من الدنيا ليست بشيء، وما الدنيا في الآخرة. والتفوق على الأقران وجعله سلما لأغراض وأعراض. الأغراض جانب إيش؟ مادي، والأعراض معنوي. قال: من جاه، يعني يبحث بوظيفة. بعض الناس يدخل كلية الشريعة ويدرس دين الله عز وجل ليس لله، يريد بها وظيفة، يقول: أتخرج أروح كاتب عدل، أروح قاضي، أروح مدرس تربية إسلامية، أو في الشؤون الإسلامية في الجهات العسكرية، أو محامي، أو هدفه لا يريد وجه الله والدار الآخرة، يريد الدنيا. هذا شرك، نسأل الله العافية. هذه مصيبة، هذه داهية دهية. أحسن لك أن لا تدرس ولا تتعلم، خير لك من أن تقع في الشرك بصرف العلم الشرعي الذي يراد به وجه الله لأجل لعاعة من الدنيا. طيب، كثير من الناس دخلوا كلية الشريعة فتخرجوا فتوظفوا وصلاحهم واضح عليهم ولا إشكال. نعم، لا بأس أنني أتعلم العلم وأعلمه أريد به وجه الله والدار الآخرة، فإن وجدت وظيفة أو جاءني منه مال وليس هو هدفي الرئيسي، ليس هدفي الرئيسي، فلا إشكال. إيش المشكلة؟ ليس هناك إشكال، وهذا واضح في شريعتنا. فالصحابة كانوا يخرجون للجهاد في سبيل الله لإعلاء كلمة الله ويأخذون غنائم، لكن هل هي هدفهم؟ لا، ليست هدفهم. والقاضي يعمل في المحكمة ويصرف وقته ويبذل جهده لأجل أن يوطد حكم الله وشرع الله في الأرض، ومعه
مع نشر شرع الله عز وجل فرض يأخذ راتب ولا إشكال. محفظ الحلقات في القرآن، محفظ حلقات القرآن يعلم الناس القرآن وهو يتعلم القرآن ويعلمه لوجه الله عز وجل، فإن جاءه راتب ولله الحمد فبها ونعمت. ولو تركت بدون رواتب من الذي سيعلم الناس القرآن؟ من الذي سيعلمهم السنة؟ من الذي سينشر الشريعة؟ من الذي سيحكم بين الناس؟ من الذي سيفتي الناس؟ كل هذه الأسئلة ما لها جواب، فلا بد أن يكون هناك مال ولا إشكال في ذلك. قال أو مال أو تعظيم، يعظمونه فضيلة الشيخ والدكتور من هذه العبارات الجميلة فيجد في نفسه شيئا، أو سمعة يسمع به الناس في أصقاع الأرض وشهرة ولا خير فيها. ولذلك هي الشهوة الخفية، الشهرة هي الشهوة الخفية، يحذر الإنسان منها. تعلم لأجل أن تعلم وتعمل وتعلم، ثلاثة أمور. أنا أتعلم لأجل أن أعلم فأجني الأجر من الله، وأعمل وأعلم. أو طلب محمده، إذا تجد الناس، ترى الناس بيشغلونك إذا أصبحت مميزا في طلبك وأنت تريد الله والدار الآخرة، سترى الناس كلهم ما شاء الله يا شيخ فلان، ما شاء الله يا شيخ فلان، أنت وصلت كذا، ما شاء الله رجل فاضل، ويقدمونك في المجالس ويستمعون وينصتون لك. انتبه على هنا مذابح الرجال، انتبه على نيتك. أو طلب محمده، أو صرف وجوه الناس إليك، وقد ورد في ذلك حديث: من تعلم العلم ليباهي به العلماء أو يجاري به السفهاء أو يصرف وجوه الناس إليه. نسيت باقي الحديث، حد يذكرني؟ طيب، على كل حال عذابه عظيم. لا، لم يجد رائحة الجنة، ممكن، نعم. فإن هذه وأمثالها إذا شابت النية أفسدتها وذهبت بركة العلم. ولهذا يتعين عليك أن تحمي نيتك. انظر إلى العبارة الجميلة: تحمي نيتك من الآن إلى الموت. حاول في طلبك للعلم ألا تريد إلا الله والدار الآخرة، ليس صرف وجوه الناس إليك. بعضكم بيقول أنا أصرف وجوه الناس إلي علشان أنشر الدعوة وأعلم الناس، فلازم أعلمهم بنفسي. نحن ما نناقشك هنا، نناقشك إيش نيتك. قضية أنك، أذكر بعض مشايخي كان يقول لي: تراني طبعت كتاب كذا، اشتره واقرأه، جميل. يريد أن ينتشر علمه وينتشر خيره، ما يقصد شخصه، العلم نفسه ينتشر والخير ينتشر. فأنت تريد أن ينتشر العلم والخير والناس تعبد رب العالمين على بصيرة، ما تريد أنهم يشوفونك فلان، فلا إشكال في ذلك. قال: أن تحمي نيتك من شوب الإرادة لغير الله تعالى، بل وتحمي الحمى، لأنك إذا حميت نفسك ستحمي العلم. ولذلك إذا استهان الناس بالعلماء فسدت دنياهم، وإذا استهانوا بالحكام ففسد دينهم، وإذا استهانوا بالحكام فسدت دنياهم. وللعلماء في هذا أقوال ومواقف بينت طرفا منها في المبحث الأول من كتاب التعالم. ويزاد عليه نهي العلماء عن الطبوليات، وهي المسائل التي يراد بها الشهرة. يأتيك واحد يقول لك حافظ مسألة، ما عنده، هي كل ما عنده 10 مسائل فقط، بحثها ودرسها وأتقنها، 10 مسائل. يجلس يقول لك: هل الأرض تدور ولا ما تدور؟ الأرض مسطحة ولا كروية؟ هذه من المسائل الطبوليات. يأتيك يقول لك: نبغى ناقشك في الحجاب. هو ما هو حافظ في دين الله إلا مسألة الحجاب، أو الأغاني، أو مسألة اللحية، أو فيأتيك حافظ له 20 مسألة، 10 مسائل، وذاك حافظ أقوال العلماء فيها والقائل والراجح والأدلة، وأنت مسكين تجرد العلم كله، ثم يأتيك يمسك لك في هذه، ثم يعلو عليك، ينبسط ويرى أن هذا من العلم. هذه المسائل الطبوليات التي يفتخر بها بعض الناس. وكما قلت لكم، يحفظ لك كم مسألة ويأتي يناقشك فيها. صلاة الجماعة، صلاة الجمعة، يأتيك يناقشك في، هي مسائل معدودة. وفي زمننا هذا، وفي كل زمن له طبولياته. يعني في زمن الإمام أحمد القرآن مخلوق ولا غير مخلوق؟ هذه في زمن الإمام أحمد.
في زمن ابن تيمية مثلا مسائل الصفات ومسألة التحليل وغيرها التي ألف فيها شيخ الإسلام. في زمننا هذا ذكرت لكم بعض المسائل التي يعني يحاولون أن يصنعوا منها شيئا، ويأتي يناقش. وبعض الناس الآن يجمع في قضية هل السنة حجة ولا ما هي حجة، لأجل أن يستعرض أمامك، ويأتي هل البخاري في حديث ضعيفة ولا، ويشتغل. هؤلاء أصحاب الطبوليات، وما أكثرهم في مواقع التواصل وفي اليوتيوب. يأتي الشاب يتابع بعض هذه الأشياء اليوتيوب، يأثرون عليه، يتأثر هو مسكين هو، فيتأثر مثل هذه المسائل التي يضرب لها الطبل. ما معنى الطبوليات؟ التي يضرب لها الطبل، يعني ينبسطون يجتمعون الناس عليها ويصير نقاش وحوار وجدل. وكما ذكرت لكم في طرف منها أشياء كثيرة في اليوتيوب، أنا سأعلق على كيفية التعامل مع مواقع التواصل المعاصرة، وكذلك في النت مثل اليوتيوب وغيره من البرامج. وقد قيل زلة العالم مضروب لها الطبل. وعن سفيان رحمه الله تعالى أنه قال، طبعا سفيان هنا هو أما الثوري أو ابن عيينة، على كل حال هو ابن عيينة. سفيان هذا هو سفيان بن عيينة. قال كنت أوتيت فهم القرآن، يعني يتمتع بالقرآن. عندما يقرأ سفيان القرآن يتأثر وينتفع ويجد آثار القرآن عليه. كنت أوتيت فهم القرآن فلما قبلت السرة، شوف موقف واحد فقط، وقد يكون مباحا وقد يكون مكروها وقد يكون حراما. ما الذي حصل؟ فات عليه فهم القرآن والعيش مع القرآن، موقف واحد. فلما قبلت السرة قبلها من من؟ من أبي جعفر المنصور. قال سلبته، وكأنه والله أعلم أن السلب ليس سلبا كاملا، سلب بعضه، سلب أكثره، سلب لذته. فإذا أردت أن تفهم القرآن وتعيش معه فعليك بالإخلاص. الإخلاص هو الذي يصنع علمك. فاستمسك رحمك الله تعالى بالعروة الوثقى العاصمة من هذه الشوائب، بأن تكون مع باذل الجهد في الإخلاص شديد الخوف من نواقضه. وذكر رياء الشرك ورياء الإخلاص، عظيم الافتقار والالتجاء إليه سبحانه. يقول كن خائفا من نواقضه. لماذا؟ لأن الرياء له طعم في القلوب. الشيطان يزين ويطعم لك الرياء فترتاح، لكن إذا أخلصت تلقى فيه جفاء. لكن مع الزمن ينقلب الموضوع. الرياء له طعم، وخاصة في العلم. هي ثلاثة أمور، هذه الثلاثة الأمور أشد ما يكون فيها الإخلاص: العلم والإنفاق والجهاد. ولذلك فالعلم له بريق والجهاد له بريق وطعم، وكذلك الإنفاق. إنسان يبني مسجد له طعم عند الناس، بارك الله فيك وجزاك الله خير على هذا المسجد المتميز المدري ايش، أو يتصدق على الفقراء والمساكين، تجد الناس تثني عليه. فإذا عملها يريد بها الله والدار الآخرة فهو في الأعلى. لماذا؟ لأن الإخلاص فيها صعب. وإذا عمل بها للدنيا حتى يقال عالم أو منفق أو جريء أو مجاهد، فقد حقق ما أراده في الدنيا ويكون من أول من تسعر به النار. ويؤثر عن سفيان بن سعيد الثوري رحمه الله تعالى قوله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. صعبة النية. ولذلك يا أحبة كما قلت لكم في البدايات ستعانون وسيستمر العناء، لكن بعدين ستتلذذون بالإخلاص. وأثناء وأنت تتلذذ بالإخلاص يأتي ما يعكر عليك هذا الإخلاص، فتدافعه وتجاهده وتتعب، فتجد متعته، متعة الإخلاص ولذته. ثم يأتي ما يعكر عليك حتى تخرج الروح. المعكرات معك عمرك 80 سنة وأنت من أعلم علماء الأمة، المعكرات معك الإخلاص، الرياء معك. فكونوا على حذر. لا تظن أنك ستصل يوم من الأيام إلى مرحلة الحمد لله حصل الإخلاص وأبقى مخلصا حتى الموت. لا يا عزيزي،
سيستمر معك المعكرات التي تعكر عليك صفو الإخلاص. انتبه انتبه. وعن عمر بن ذر أنه قال لوالده: يا أبي، ما لك إذا وعظت الناس أخذهم البكاء، وإذا وعظهم غيرك لا يبكون؟ فقال: يا بني، ليست النائحة الثكلى مثل النائحة المستأجرة. الصادق، وهذا هو الصدق. ولذلك الشيخ بكر أفرد بابا للصدق، أفرد بابا للصدق علق عليه، عندكم صفحة 57. أفرد بابا للصدق لأهميته في العلم، الصدق والعزيمة. وما معنى الصدق؟ بعض الناس يفهم أن الصدق هو الصدق في الكلام، لا، الصدق هو العزيمة. ولذلك ذهب بعض العلماء إلى أن شروط العبادة 3: الإخلاص والمتابعة والصدق. لماذا؟ تعمل العمل بدون تواني ولا تكاسل، ولا تصلي أي كلام وتطلب العلم أي كلام وتذكر أي كلام، لا، لازم بقوة وبعزم وبجد وباجتهاد. هذا هو الصدق. ولذلك يا يحيى خذ الكتابة بإيش؟ بقوة. يقول ابن الشيخ بكر ذكر قال ذر: يا بني، ليست النائحة الثكلى مثل النائحة المستاجرة، وهذا هو علاقة العلم بثمرته اللي هي الإخلاص. وفقك الله لرشدك، آمين. الثانية، الشرط الثاني وهو ثمرة، فهو شرط وهو ثمرة. كم جعل للعلم شرط؟ شرطين: الشرط الأول الإخلاص، والشرط الثاني المحبة، وهو في نفس الوقت ثمرة، فهو مقدمة وشرط. يقول: الخصلة الجامعة لخيري الدنيا والآخرة محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم، وتحقيقها بتمحض المتابعة وقف الأثر للمعصوم صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، المحبة هي لب الدين وأصله. السلك الكهربائي هذا ماشي سلك عادي، تعرف التيار اللي داخل السلك هذا الشوة هو المحبة. هذا التيار الذي يتوارد داخل السلك لينير ويضيء الكون والمحبة. طلبكم للعلم ليس خوفا، حضوركم للدرس ليس خوفا، إنما حب لله، حب لرسوله صلى الله عليه وسلم، حب لهذا الدين، حب للعلم. الدافع لك الحب، ولا عادي تركب سيارتك وتروح تنزل تتعشى في تهامة، ما عندك مشكلة. ما الذي دفعك لتحضر؟ الحب. وأعظم الحب حب الله، فإذا أحببت الله أقبلت إليه، ومن إقبالك إليه العلم، فهو أساس وهو لب وهو أصل الدين. ابن تيمية في الفتاوى يقول: أصل الدين المحبة. احفظ هذه الكلمة، المحبة هي أصل الدين. ولذلك الذي يدفع ذاك الذي يقوم الليل، ما الذي دفع لقيام الليل؟ هل الخوف؟ هل هو الرجاء؟ قد يكون هناك خوف ورجاء بس خفيف. أما الدافع الأقوى والمؤثر الأكبر هو الحب. وسيأتي تعليق أكثر على هذا. بقي عندي إيش المحبة؟ يقول المؤلف: محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم. المحبة بعضنا قد يفهمها خطأ، أن المحبة متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. لا، متابعة النبي صلى الله عليه وسلم هذه أثر من آثار المحبة. إذا أحببت الله وأحببت رسوله صلى الله عليه وسلم دفعك ذلك للاقتداء، اتباع القرآن واتباع السنة. المحبة ميل في القلب مع الرغبة والارتياح، ميل موجود داخل قلبك فتميل إلى الشيء، تحب الشيء تميل إليه وترتاح له. ويحصل مع المحبة خوف ورجاء، فأنت إذا أحببت الله رجوته أن يقبلك ويرضى عنك، وإذا أحببت الله عز وجل خفت أن يغضب عليك. ولذلك هؤلاء أصحاب الغزل وغيرهم إذا أحب حبيبته يرجو أن يجد له عندها مقام، هذا رجاء.
ويخاف أن تغضب عليه يوم من الأيام، ولو غضبت تلقى دموعه سياحة تسيل على وجهه، والسبب الحب. فكيف بحب الله الذي لا يضاهيه أي حب؟ يجب أن يتمكن من قلبك، فإذا تمكن من قلبك أقبلت على العلم والعمل. قال: وتحقيقها بتمحض المتابعة وقفو الأثر المعصوم، وهذا مبناه على العلم. كيف أعرف دين الله إلا من خلال العلم ثم أعمل به. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ذلك تعريف المحبة بأنها المتابعة؟ لا، انظر الآية: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اتبعوني يحببكم الله. انظر، لكن أول شيء تحبون الله، حصلت أنكم تحبون الله الاتباع، حصل الاتباع ينقلب إلى محبة. ولذلك سبحان الله في القرآن 4 آيات في القرآن رضي الله عنهم ورضوا عنه، في وجه تلاقي. رضي الله عنهم ورضوا عنه في سورة المائدة، وفي سورة التوبة، وفي سورة المجادلة، وفي سورة إيش؟ البينة. كم؟ 4 مرات يذكر الله عز وجل أنه رضي الله عنهم ورضوا عنه. ولك أن تتخيل أنت أيها المسكين الفقير الضعيف في هذا الكون الهائل جدا، الله يرضى عنك، ملك الملوك جبار السماوات والأرض يرضى عنك. أي منزلة أعظم من هذه المنزلة؟ أنت ارضى عن الله، رضي الله عنهم ورضوا عنه. لا، ويقول ورضوا عنه، وهذه أيضا شيء غريب. أنا أرضى عن الله، أنا أرضى عن الله، ولها عند الله شيء عظيم. أنا المسكين الحقير الضعيف الذي لا أرى نفسي شيئا، إذا رضيت عن الله عز وجل عظم الله ذلك. ملك الملوك جبار السماوات والأرض من على عرشه، مستوٍ على عرشه سبحانه وتعالى، ينظر إلي ويراني رضيت عنه فيقبل ذلك. أي عظمة أكثر من هذا؟ وكذلك المحبة. اتبعوني إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. حقق أنت تحب الله، لكن هل يحبك الله؟ فاجعل الله يحبك. وبالجملة فهذا أصل في هذه الحلية، ويقعان منها موقع التاج من الحلة. فيا أيها الطلاب، اسمع النداء: ها أنتم هؤلاء تربعتم للدرس وتعلقتم بأنفس علق طلب العلم. أنفس وأغلى شيء في هذه الدنيا أن تطلب العلم. اللي منكم يحفظ القرآن والله إنك أغنى من أصحاب المليارات، لأن الله أثنى عليك، يقول: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. أنت يا من فقهت الفقه ودرست الفقه أو تعلمت الحديث وعرفت السنة، والله إنك أغنى الأغنياء، لقد حققت أنفس الممتلكات العلم. فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. وكأن الشيخ يقول: محبة الله ومحبة رسوله ستجركم إلى التقوى، والتقوى مرتبة أعلى من الإيمان. التقوى مرتبة، خذ هذا حطه هنا يا شيخ. والتقوى مرتبة أعلى من الإيمان. اسمحوا لي غير الجلسة بس. ما الدليل؟ قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يعني أنهم حققوا الإيمان. فالله عز وجل يطلب منهم ماذا؟ أن يحققوا مرتبة أعلى، وهي التقوى. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. ها أنتم هؤلاء قال: فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى في السر والعلانية. قد يظهر عليك مظاهر التقوى والبعيد بعيد عن تقوى الله في السر، هذا عبث، هذا رياء. فهي العدة. ثم بدأ يثني على التقوى فقال: فهي مهبط الفضائل ومتنزل المحامد، وهي مبعث القوة،
قوة في العبادة، قوة في العلم، قوة في كل شيء، في الذكر، قوة في كل أمر، ستجدها بسبب التقوى. فالتقوى هي الحادي، التقوى هي الحادي إلى الله عز وجل، ومعراج السمو والرابط الوثيق على القلوب عن الفتن، فلا تفرطوا. ثم إن الشيخ كرر موضوع التقوى عدة مرات بس بصيغ مختلفة، وإلا في الفكرة واحدة. الثانية: كن على جادة السلف الصالح. العلم هو ما كان في القرآن والسنة وما كان عليه السلف الصالح، هذا هو العلم. ولذلك العلم الشرعي علم نقلي، طيب، وعقلي في نفس الوقت، نعم. فما دور العقل في العلم الشرعي؟ انتبهوا العبارة هذه زين: العقل مدرك للعلم وليس حاكما عليها. العقل دوره ماذا؟ الإدراك. فأقول العقل مدرك للوحي ولا يتقدم على الوحي. فلذلك إذا أردت أن تدرك القرآن تستخدم عقلك، إذا أردت أن تدرك السنة تستخدم عقلك، تفهم وتدرك معاني ما ذكره السلف الصالح عن القرآن والسنة ستستخدم عقلك. العقل مهم جدا، لأن بعض الناس يظن أن أهل السنة نقليون غير عقليين، ما يستخدمون العقل، وهذا من الفرية في حق أهل السنة. بل إن أفضل الناس يتعاطون العقل في مساره الصحيح هم أهل السنة والجماعة. أما أولئك فقد عظموا العقل وأسقطوا الوحي. نحن نعظم الوحي والعقل مدرك للوحي، فنعظم العقل لأنه بين لنا الوحي، استخدمنا عقولنا في فهم الوحي. المسألة التي تليها: كن سلفيا على الجادة، طريق السلف الصالح من الصحابة رضي الله عنهم فمن بعدهم. اسمعوا أيها الأحبة أقوال الصحابة في الفقه وفي غيرها، في العقيدة وغيرها. أقوال الصحابة عندك 3 أمور في قول الصحابي، انتبه لها. الأمر الأول معرفة قول الصحابي. ماذا يقول الصحابي في المسألة الفلانية باب الصيام كذا وكذا؟ ماذا يقول ابن عمر؟ ماذا يقول ابن عباس؟ ماذا يقول أبو هريرة؟ معرفة قول الصحابي، هذا 1. 2 معرفة دليل الصحابي. أنت إذا وجدت قول الصحابي ارجع ابحث عن دليله، ستجده في المصنفات القديمة كالمعاجم والمصنفات والسنن والصحاح. معرفة دليله. 3 معرفة منهج الصحابي في الاستدلال. هذه 3 مهارات هي أعلى مراتب ومراحل طلب العلم عند من؟ عندك إذا أردت أن تقتدي بالسلف الصالح. فما منهج الصحابة في الاستدلال؟ ما دليل الصحابة؟ ما قول الصحابي. نبدأ بأول شيء قول الصحابي، ثم دليله، ثم نخلص من النظر العام على منهج الصحابي في الاستدلال. ولو درسنا أقوال الصحابة بهذه الطريقة وأقوال التابعين ستكتشفون مناهج رائعة جدا وتطمئن إلى هذه الأقوال، وتجد أن المذاهب ال4 ترى منطلقة من آثار الصحابة. مالك والشافعي وأحمد انطلقوا من ابن عمر، وأبو حنيفة انطلق من ابن مسعود. طيب، فمن بعدهم ممن قفى أثرهم في جميع أبواب الدين حتى هذا الزمن من التوحيد والعبادات ونحوها، متميزا بالتزام آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال كلمة حقيقة دواء للجرح، قال: وتوظيف السنن على نفسك. حط عليها دائرة، حط تحتها خطين، فهمت؟ توظيف السنن على نفسك. لا تطلب العلم لأجل أن تعلم الناس وتنسى نفسك. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ ابدأ في طلب العلم بأن تعمل لنفسك وتوظف نفسك في تحقيق الطريقة السلفية، سواء طريقة محمد صلى الله عليه وسلم أو الصحابة، وتوظيف السنن على نفسك، فتتعلم العلم لتعمل به في نفسك.
فإذا عشته مع نفسك وأردت أن ينتقل إلى الناس سينتقل من خلال أعمالك قبل أن ينتقل من خلال أقوالك. فهمت معي؟ فأفعالك، ولذلك تجد الناس يأتون يقول والله أنا صليت وراء الشيخ فلان فرأيته في الركوع يفعل كذا وفي السجود يفعل. لماذا؟ الناس ترمق طلبة العلم والعلماء، وبعضكم سيرجع إلى بلاده أو إلى أهله ومجتمعه، فليس أنه يستعرض أمامهم أنه يؤدي العبادة، لا، هو يعبد الله عز وجل وهم يرمقونه ويقلدونه. فالناس ترمق العلماء وطلبة العلم في أفعالهم، وهذا أكثر تأثيرا في النفوس من القول. يمكن تلقي محاضرة كاملة ولا ينتفعون بها، ويراك أحدهم وأنت تصلي فيقلدك وينتفع بك. وترك الجدال والمراء والخوض في علم الكلام. الجدال أنا يظهر لي والله أعلم أن الجدال تحفه الأحكام الخمسة، فقد يكون الجدال واجب عندما تكون أنت على علم وتريد أن تسكت ضالا مضلا يريد أن يفسد الناس، فتسكته وتعلم الناس الحق، واجب. والرسل كانوا يجادلون عن دين الله، فهذه طريقة الرسل. ولذلك قال قوم نوح لنوح ماذا؟ يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا. وقد يكون الجدال مستحبا عندما يكون للتدريب على تحقيق الجدال للحق الواجب، فمثلا يدربك شيخك وتتدرب على كيف تجادل، كيف تناظر. وقد يكون مباحا إذا كان جدلا في أمور الدنيا، وقد يكون مكروها إذا كان الإنسان يكثر منه ويكون ديدنه، وقد يكون حراما إذا يجادل عن آيات الله أو في آيات الله. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. قال والخوض في علم الكلام. علم الكلام هذا العلم يهتم بدراسة العقيدة، لكن بالطريقة العقلية المبتدعة، ويقسمون العلم إلى ثلاثة أقسام: الإلهيات، التوحيد والنبوات والمعاد. فالتوحيد يتحدثون عن أسماء الله وصفاته، إثبات وجود الله بدليل الحوادث ودليل التخصيص ودليل الإمكان وغيرها. ويتحدثون عن صفات الله عز وجل وأنه واحد في ذاته، ويستدلون أو يحاولون أن يذكروا صفات الله بالأدلة العقلية. والنبوات في إثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وصدقه صلى الله عليه وسلم من خلال المعجزات، وهذا خلل أيضا. والمعاد، وهذه يأخذونها بالآثار اللي هو القيامة والجنة والنار وما يتعلق بها. والخوض في هذا العلم شر، وخاصة في الطالب المبتدئ. أشغل نفسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وامشي على طريقة السلف الصالح، ودعك من علم الكلام فلا فائدة منه، وستحقق ثمرة ذلك من خلال الوحي أنفع لك من هذا الطريق المليء بالإشكالات والمصائب. وأما المتخصص في علم العقيدة، رجل أصبح عالما في علم العقيدة يدرس علم الكلام، هذا خاص به، لكن أن نجعله لطلبة العلم المبتدئين كما في بعض البلاد الإسلامية لا. وما يجلب الآثام ويصد عن الشرع. قال الذهبي رحمه الله تعالى: وصح عن الدارقطني أنه قال: ما شيء أبغض إلي من علم الكلام. مع أن الدارقطني ماذا؟ محدث ما له في علم الكلام، لكن مما رأى من شره وفساده في المجتمع أبغض هذا العلم. قلت: لم يدخل الرجل أبدا في علم الكلام ولا الجدال ولا خاض في ذلك، بل كان سلفيا. هذا ما الذي يقوله؟ الإمام الذهبي يقوله عن الدارقطني، والدارقطني قد ألف في العقيدة، له كتاب في العرش. وهؤلاء هم أهل السنة والجماعة المتبعون آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: وأهل السنة نقاوة المسلمين وهم خير الناس.
نقاوة المسلمين وخير الناس من مشى على طريق محمد صلى الله عليه وسلم فليبشر. هو على طريقة محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام، فالزم السبيل اللي هو سبيل أهل السنة والجماعة، ولا تتبعوا السبل أي الفرق الأخرى فتفرق بكم عن سبيله. ثالثا ملازمة خشية الله تعالى. تكلم سابقا عن ما يشبه هذه الكلمة ثم كررها هنا لأهميتها، ألا وهي التقوى. أحسنت، التقوى. تحدث عن التقوى صفحة 11 عندكم، تكلم عنها هناك، والآن يعيدها بصورة أخرى وهي بصورة الخشية. والخشية هي التقوى، التقوى هي الخشية، وهي عبارات تتنوع لتحقيق هدف واحد وهو العمل. والخشية علاقتها بالعلم وطيدة، يعني علاقة لو نظرت في القرآن ستجد أن القرآن يربط بين العلم والإيش؟ والخشية. عرفتوا؟ الخوف قد يكون مع جهل، الخشية مع علم، الخشية يحصل معها علم. يقول الشيخ رحمه الله تعالى: التحلي بعمارة الظاهر والباطن بخشية الله تعالى محافظا على شعائر الإسلام، فتظهر في مظهرك خشية الله وأيضا تحملها في باطنك. وإظهار السنة ونشرها بالعمل بها والدعوة إليها. إظهار السنة هذا العلم، ثم العمل، ثم الدعوة، دالا على الله بعلمك وسمتك وعملك. فالمؤلف يقول هناك طريقين للدعوة: طريقة قولية هذا علمك، وطريقة فعلية وهذا سمتك وعملك، اللي سماه المؤلف في بداية الكتاب إيش؟ الهدي الحسن. الهدي الحسن والسمت ليش؟ الصالح، متحليا بالرجولة والمساهلة والسمت الصالح. سيأتينا الكلام على الرجولة، وأما المساهلة فهو سهولة وبساطة طالب العلم. طالب العلم ليس إنسان معقد، ليس إنسان يصنع له كما يقولون في لغات أخرى كاريزما خاصة، يعني لا، عليه بساطة وعليه تواضع وعليه وضوح والناس تقبله والناس تحبه وتقبل عليه. وملاك ذلك خشية الله تعالى. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: أصل العلم خشية الله تعالى. أصل العلم خشية الله. هذا يؤكد ما ذكرته لكم قبل قليل. قلت لكم ماذا؟ هناك علاقة وطيدة وقوية كما في القرآن بين العلم والخشية. واسمعوا بعض الآيات. يقول الله تعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. ويقول الله تعالى في سورة فاطر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فربط بين العلم والإيش؟ والخشية. ويقول الله تعالى: سيذكر من يخشى. والذكر علم وربطه بالخشية. ويقول الله تعالى: وهم من خشيته مشفقون، كما سورة المؤمنون، وفي سورة الأنبياء، وفي سورة المؤمنون كذلك. وقال قال الله تعالى: إلا من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. الذكر والعلم، وخشي الرحمن بالغيب. فهنا ربط كثيرا بين الخشية والإيش؟ والعلم. فالزم خشية الله في السر والعلن، فإن خير البرية من خشي الله تعالى، من يخشى الله تعالى. خير البرية من يخشى الله تعالى أتى بها من أي صورة ليعرف يرفع يده. أيوة أنت البينة. أحسنت. قال ذلك لمن خشي ربه. قال إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. قال خير البرية جزاهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. قال: وما يخشاه إلا عالم. استدل بآية إيش؟ فاطر، آية فاطر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال: إذن فخير البرية هو العالم
ولا يغب عن بالك أن العالم لا يعد عالما إلا إذا كان عاملا، ولا يعمل العالم بعلمه إلا إذا لزمته خشية الله. فكأن المؤلف يقول ماذا؟ يبدأ بخشية الله ويختم بخشية الله. وجعلنا مقدمة: العالم الذي يخشى الله عالم، خلاص، والعالم خير البرية، وخير العلماء الذي يعمل، والذي يعمل هو الذي خشي ربه. فبدأ بالخشية وختم بالخشية. وأسند الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى بسند فيه لطيفة إسنادية برواية آباء 9 فقال: ثم ذكر 10 أسماء: أخبرنا أبو الفرج عبد الوهاب ابن عبد العزيز ابن الحارث ابن أسد ابن الليث ابن سليمان ابن الأسود ابن سفيان ابن زيد ابن أكينة ابن عبد الله التميمي من حفظه قال: سمعت أبي إلى أن قال ماذا؟ سمعت علي بن أبي طالب يقول: هتف العلم بالعمل فإن أجابه ولا ارتحل. وهذه خطيرة جدا. بعضنا مثلا له في طلب العلم 30 سنة، 10 سنوات الأولى قد نسيها كلها، وال10 سنوات الثانية قد لحقتها، يمكن ما عاد يذكر إلا القليل، والسبب العمل. طلب العلم وقصر في العمل. وأوضح ما يبين لكم أهمية العمل في العلم أذكار الصباح والمساء والنوم والاستيقاظ وغيرها والصلاة وغيرها. أنتم تعلمتموها، حفظتموها، حصل العلم، صح؟ تطبقها كل يوم، ما الذي يحصل؟ هل نسيتها إلى الآن؟ بعضكم عمره 30 و40 و50 سنة ما نسي شيء، مما يدل على أن الإنسان إذا عمل بعلمه ما ينساه. هذا أوضح ما يكون. وهذا اللفظ بنحوه مروي عن سفيان الثوري رحمه الله تعالى. الرابع: دوام المراقبة. وهذا يتعلق بماذا يا مشايخ؟ التقوى، أحسنت، التي ذكرها المؤلف سابقا، لكنه نوع، فمنها دوام المراقبة. يقول المؤلف: التحلي بدوام المراقبة لله تعالى في السر والعلن سائرا إلى ربك بين الخوف والرجاء، فإنهما للمسلم كالجناحين للطائر. هذه الكلمة اللي هي الخوف والرجاء للمؤمن كالجناحين للطائر قالها أبو علي الروذباري. هذه كلمة أبي علي الروذباري، وكان رجلا جزاك الله خير جاء في وقته. بس السكر شوي يا شيخ. أبو علي الروذباري من الزهاد الكبار من علماء الملة، قال هذه الكلمة العجيبة، يقول: الخوف والرجاء كالجناحين للطائر، فإذا ذهب الجناحان فكيف يطير الطائر؟ فالجناح الأيمن الخوف، والجناح الأيسر ليش؟ الرجاء. فلا بد أن يكون دافعك إلى العلم والعمل أن تكون خائفا من الله راجيا طامعا ما عنده، والرجاء لا بد له من عمل، وإلا كان أماني وغرور، كان أمانيا وغرورا. هذه كلمة أبي علي الروذباري. طيب، إذا كان الخوف والرجاء هما الجناحين للطائر، فما الطائر؟ المحبة. ما اللي قاله؟ أحسنت، المحبة. المحبة هي أصل الدين وهي لبه، فهي روح الطائر. فأقبل على الله بكليتك وليمتلي قلبك بمحبته ولسانك بذكره والاستبشار والفرح والسرور بأحكامه وحكمه سبحانه. دوام المراقبة نوع من أنواع الترتيب لكلام المؤلف. هذا في تعاملك مع الله، سجلوا عندها مع الله. 5 مع الناس. إذن الرابع مع الله، والخامس مع من؟ مع الناس. خفض الجناح ونبذ الخيلاء والكبرياء. ما الفرق بين الخيلاء والكبرياء؟ أيوة يا شيخ.
الكبرياء في القلب والخيلاء في الظاهر، صح. ولذلك يختال في مشيته. ايش معنى يختال في مشيته؟ تظهر عليه الخيالة في مشيته والزهو نعم. فالكبر في القلب، فيظهر ذلك على مشيته التي هي الخيلاء، وعلى وقفته، وعلى رفع صدره، وعلى تعامله وكلامه وأسلوبه. فالخيلاء في الظاهر والجوارح، والكبر شيء في القلب، ولذلك بينهما تلازم، وإن كان بينهما فرق. خفض الجناح ونبذ الخيلاء والكبرياء. تحلى، يقول الشيخ بكر خطابا لي ولك: تحلى بآداب النفس من العفاف. والعفاف هنا لا يتكلم عن قضايا المرأة، العفاف من النساء، العفاف من الدنيا والمال، العفاف من فائض الأكل والشراب والإكثار منه، يعف نفسه عن أمور سفاسف الأخلاق وغيرها. الحلم، وهذا يحتاج إلى سعة صدر، ففي علاقة الحلم علاقته بسعة الصدر. فالرجل الحليم تلقاه واسع الصدر، يتقبل الآخرين، يتقبل أخطاءهم، يصبر على تعاملاتهم. ولذلك قال الحلم والصبر والتواضع للحق. أنا تبنيت مسألة من المسائل وأنا بحثتها ومصر على هذا الرأي، فلما جلست مع واحد من طلابي مثلا وجلست أتكلم، فجاءني الطالب بأدب وجلس معي لوحدنا مثلا وبدأ يناقشني، فاكتشفت أن كلامه حق وأني قد أخطأت في المسألة. ما الواجب علي؟ التواضع للحق. عرفتوا؟ قد يحصل لك مذاكرة مع زميل لك تذاكره في مسألة علمية، ثم يظهر لك بكل وضوح. إذا ما ظهر لك لا تبقى شبهة، لكن ظهر لك بكل وضوح ما تقعد تتحجج، خلاص سلم أنك كنت مخطئ. وهذا فعله ابن حزم. ابن حزم مرة ناظر واحد فغلبه وأسكته، فلما رجع البيت بدأ يقلب في الكتب فاكتشف أن كلام الرجل هو الصواب، وابن حزم كان مخطئا. فيقول في تلك الليلة، وتعرفون ابن حزم كان من أسرة من علية القوم، فيقول أنا غدا إن شاء الله سأذهب إلى الرجل وأخبره أمام الناس أني أخطأت. فيقول أحد: نفسك تطيعك أنك تذهب فتقول هذا الكلام أمام الناس وأمام هذا الرجل؟ قال أنا أتواضع للحق. فيا أحبه اكسرها، إذا ظهر لك أكيد أنه على حق وأنت على خطأ، اكسر هذه النفس واذهب في نفس الموضع وأعلن أنه على حق وأنا مخطئ. وسكون الطائر، هنا السكينة والوقار. قال: وسكون الطائر من الوقار والرزانة، يظهر عليك الوقار والهدوء. هكذا طالب العلم ليس إنسان فوضوي، ليس إنسان مندفع، ليس إنسان حماسي عاطفي، لا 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 لا، إنسان منظم مرتاح، عنده ثقل، عنده هدوء. أحيانا قد يستثيرك أحد الناس، أنت إمام مسجد فيستثيرك أحد الناس ويغضبك فتنفعل وترغي وتزبد ويظهر عليك الانفعال. لا لا لا، خل عندك شيء من السكينة والوقار والرزانة والثقل، خلك ثقيل. وخفض الجناح متحملا ذل التعلم لعزة العلم، هذا بين يدي شيخك، تتحمل ذل العلم بين يدي شيخك لعزة العلم في يوم ما، ذليلا للحق أي متبعا له. وعليه فاحذر نواقض هذه الآداب، فإنها مع الإثم تقيم على نفسك شاهدا على أن في العقل علة وعلى حرمان من العلم والعمل به. سبحان الله كيف الأخلاق السيئة تجر إلى حرمان العلم. فإياك، فبدأ الآن بالخيلاء وبعد شوي بالكبر. اسمع: فإياك والخيلاء فإنه نفاق وكبرياء، وقد بلغ من شدة التوقي منه عند السلف مبلغا. الآن الحديث عن الخيلاء. ومن دقيق ما أسنده الذهبي في ترجمة عمرو بن الأسود العنسي المتوفى في خلافة عبد الملك بن مروان رحمه الله تعالى أنه كان
إذا خرج من المسجد قبض بيمينه على شماله، فسئل عن ذلك فقال: مخافة أن تنافق يدي. لأن أحيانا قد يستخدم أسلوب التعالي، يعني أني إنسان مترفع يعني. قلت: يمسكها خوفا من يخطر بيده، أن يخطر أي يزهو بيده في مشيته، فإن ذلك من الخيلاء. وهذا العارض عرض للعنسي رحمه الله تعالى، كما عرض العنسي رحمه الله تعالى فرده بأنه ضم يديه إلى بطنه وصدره. هذا انتهينا من الخيلاء. الآن الكبر، واحذر داء الجبابرة الكبر. قلنا لكم الكبر فين؟ في القلب، ويظهر على الخيلاء في الجسد. فإن الكبر والحرص والحسد أول ذنب عصي الله به. من الذي عصى به؟ إبليس. فتطاولك على معلمك كبرياء. وكم رأينا في زماننا هذا ممن تطاول على الناس وأخيرا تطاول على شيخه، بل قد يكون فسق وبدع شيخه وليس على فسق وبدعه. واستنكافك عمن يفيدك ممن هو دونك كبرياء. يعني لو جاءك أنت شيخ وجاءك طالب من طلابك فأفادك معلومة فاتت عليك فاستنكفت واستكبرت، هذا كبرياء. وتقصيرك عن العمل بالعلم حمأة كبر وعنوان حرمان. وبعض الناس يمتنع عن حضور الدروس العلمية لئلا يراه الناس في مجلس الشيخ فيقولون: سبحان الله، الأستاذ فلان أو الدكتور فلان أو فلان يجلس في مجلس الشيخ، فيرى أنها منقصة، أو القاضي فلان يرى أنها منقصة في حقه فلا يحضر الدروس. هذا تعالي على العلم، ولذلك يأتي يوم من الأيام محروم. العلم حرب للفتى المتعالي كالسيل حرب للمكان العالي. السيل ما يثبت فوق، ينزل إلى تحت. فالزم رحمك الله اللصوق إلى الأرض والإزراع على نفسك وهضمها ومراغمتها. يتكلم هو الآن على كيف تتعامل مع نفسك وكيف تكون في مجلس شيخك. وهضمها، ولكنه سيتحدث بعد قليل عن المجتمع. ومراغمتها عند الاستشراف لكبرياء أو غطرسة. الغطرسة تختلف عن الكبرياء بأن الغطرسة إعجاب بالنفس مع تطاول على الأقران. الإعجاب بالنفس مع التطاول على الأقران، هذه الغطرسة. أو حب ظهور أو عجب. الفرق بين العجب والكبر أن العجب يعجب بنفسه ويسر بها، فهو مسرور بنفسه، عنده ثقة في نفسه وشايف نفسه أنه وصل إلى أعلى المراحل، وأن خلاص عنده زهو في نفسه، شايف نفسه يعني حتى لو كان متواضعا. أما الكبر فهذا غمط الناس وبطر الحق، يحتقر الآخرين. الكبر على الآخرين. أما العجب فهو داخل النفس. العجب داخل النفس بسرور بما وصلت إليه، والكبر هو احتقار الناس. ونحو ذلك من آفات العلم القاتلة له المذهبة لهيبته المطفئة لنوره. وكلما ازددت علما أو رفعة في ولاية، حتى لو أنت وصلت إلى درجة عليا في الوظائف وفي الأعمال وفي الدراسة، أصبحت بروفيسور بارضة، لا بد أن يبقى عندك التواضع وكسر النفس. فالزم ذلك تحرز سعادة عظمى ومقاما يغبطك عليه الناس. وعن عبد الله ابن الإمام الحجة الراوية في الكتب الستة بكر بن عبد الله المزني رحمهم الله تعالى قال: سمعت إنسانا يحدث عن أبي أنه كان واقفا بعرفة فرق فقال: لولا أني فيهم لقلت قد غفر لهم. وهو عبد بكر بن عبد الله المزني يقول: لولا أني كنت فيهم لقلت قد غفر لهم. خرجه الذهبي ثم قال: كذلك ينبغي للعبد أن يزري على نفسه ويهضمها، وإذا أزريت على نفسك وهضمتها تواضعت للناس. لكن ليس معناها أن الناس تتمندل بك وتؤذيك، لا بد لطالب العلم من عزة النفس، فيجمع بين خفض الجناح وعزة النفس. السادسة القناعة والزهادة. شو الفرق؟ الفرق بين القناعة والزهد؟ ها؟ الاحتفاظ
عدل فيها شوية، باقي يبغى لها شوية تعديل. خل الزهد أنه لا يتوسع في ملاذ الدنيا ونحوها. نعم. الرضا، أحسنت، القناعة هي الرضا بما لديه، بما قسم الله له، هذا هو الرضا، فالقناعة هي الرضا. والزهادة أنه إذا جمع نفسه كلها على العلم زهد في غيرها، ولذلك قد يجمع نفسه على العلم ثم يوم من الأيام يضعف في العلم فيتجه إلى الجاه والشهرة والمال والوظيفة ويترك العلم. هنا بدأ يزهد في العلم، نحن نريده أن لا يزهد في العلم، يجمع نفسه على العلم. نعم. التحلي بالقناعة والزهادة. وحقيقة الزهد بالحرام والابتعاد عن حماه، بالكف عن المشتبهات وعن التطلع إلى ما في أيدي الناس. ولذلك الزهد في القلب ليس، قد يكون إنسان مترف ولكنه زاهد. لماذا؟ لأن الزهد لم يتمكن من قلبه، صرف كل قلبه إلى العلم فزهد في غيره. ويؤثر عن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لو أوصى إنسان لأعقل الناس صرف إلى الزهاد. ليه؟ لأنهم نظروا إلى الحياة من منظارها الصحيح، أن هذه الدنيا اسمها دنيا. وعن محمد بن الحسن الشيباني رحمه الله تعالى لما قيل له: ألا تصنف كتابا في الزهد؟ قال: قد صنفت كتابا في البيوع. لأن الذي يتعامل في البيوع بحق يكون زاهدا، ويكشفه باب التجارات. لذلك بعض طلبة العلم ترك العلم وذهب للتجارة، هذا ما هو زهد. مطالب العلم هو الذي جمع نفسه كلها على العلم. يعني الزاهد من يتحرز من الشبهات والمكروهات في التجارات، وكذلك سائر المعاملات والحرف، وعليه فليكن معتدلا في معاشه بما لا يشينه. أيوة، لابد أن يكون لك مصدر رزق، مصدر مال، ولكن قلبك ليس جهة هذا المال. أن تشتغل وتعمل وتحقق مالا وتطلب العلم، فتوازن. لابد من التوازنات، لأن يستحيل أن تعيش لو عشت فقيرا معدما تطلب العلم فقط. طيب كيف تصرف على نفسك؟ كيف تتزوج ويأتي لك أولاد؟ وكيف تصرف على أولادك؟ فيحتاج لك مصدر رزق، وهذا سيأخذ بضعة من قلبك. لكن وازن القضايا، ولا تبع دينك لأجل فتوى ولأجل رأي لأحد الناس. اسمع ماذا يقول: فليكن معتدلا في معاشه بما لا يشينه، بحيث يصون نفسه ومن يعول، ولا يرد مواطن الذلة والهون. وقد كان شيخنا محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى المتوفى سنة 1393 للهجرة متقللا من الدنيا، وقد شاهدته لا يعرف فئات العملة الورقية، وقد شافهني بقوله: لقد جئت من البلاد، أي من شنقيط، ومعي كنز قل أن يوجد عند أحد وهو القناعة، ولو أردت المناصب لعرفت الطريق إليها، ولكني لا أوثر الدنيا على الآخرة، ولا أبذل العلم لنيل المآرب الدنيوية. فرحمه الله تعالى رحمة واسعة، آمين. التي بعدها التحلي برونق العلم، يعني المظهر. الآن تحدث عن المخبر والقناعة والزهد، الآن يتحدث عن المظهر. مظهر طالب العلم ما يصلح يكون يلبس برمودا، ولا يلبس من هذه بناطيل الجنس المشققة، ولا يلبس له فنيلة ما أدري ايش يسمونها، هذه اللي يسمونها بلوزة ما أدري، قميص بشكل مشكل. لا، طالب العلم يختلف، قصة شعره. لا، طالب العلم يظهر عليه هيئة العلم وهيبته وجماله. ولكل بلد لباسه، عند طلاب العلم لهم لباسهم الخاص. فتجد مثلا في بعض الدول الإسلامية مرة، جزاك الله خير، والله أجرك، خذ هذا، جزاك الله خير. وأنا أحب الشاهي لذلك مرة هي سكر، مرة هي بدون سكر. جزاهم الله خير، كتب الله لهم أجر. الآن يتحدث عن مظهر طالب العلم. فمثلا في دول مصر وغيرها من الدول الإسلامية، طيب مصر والدول بعض الدول الإسلامية تلقى عليهم لباس أهل الأزهر، واضح لباس أهل العلم، العمامة المعروفة، ولا هذه الدقلة ما أدري يسمونها في مصر، لها لباس، لهم هيئة معينة
في أفريقيا تجد أهل العلم لهم لباس، في موريتانيا وغيرها لهم لباس، عندنا في المملكة هنا تجد أهل العلم لهم لباس معين واضح عليهم لباس أهل العلم. في اليمن كذلك لهم لباس وهيئة معينة، فكل بلد له طريقته، لكن لباس يظهر فيه الوقار والهدي والعقل لأن بصراحة أنا مقياس الناس، كثير من الناس مقياسهم على المظهر، والمظهر يدل على المخبر، وهذه قاعدة قعدها ابن تيمية في اقتضاء الصراط المستقيم، قاعدة علاقة الظاهر بالباطن في بداية اقتضاء الصراط المستقيم، راجعوها، علاقة قوية جدا. من قال أن اللباس ما يؤثر؟ اللباس يؤثر على أخلاقيات الناس. هل تقبلون يوم من الأيام يصلي بكم واحد يلبس له بنطلون إلى هنا ولابس بلوزة وشكله؟ ما تقبل يكون إماما، فكيف تقبله إماما في العلم؟ الناس لا تقبل هذا، وكذلك أنت لا تقبل هذا. لا بأس بالإنسان في بيته يتونس ويعني يتخفف، لا بأس، لكن أنه أمام الناس وفي الجمع وفي المحاضرات وفي كلماته في دروسه في حضوره للدروس لا بد أن يكون له هيئة طالب العلم. التحلي برونق العلم، حسن السمت والهدي الصالح من دوام السكينة والوقار والخشوع والتواضع ولزوم المحجة بعمارة الظاهر والباطن والتخلي عن نواقضها، هذا في السلوك. وعن ابن مسيرين رحمه الله تعالى قال: كانوا يتعلمون الهدي كما يتعلمون العلم. ولذلك أفضل ما يضبط لك هذا الأمر الاقتداء بشيخك، فتجد أنك تقتدي بشيخك لكنه ليس الذوبان في شيخك. أحيانا بعض الناس يذوب حتى في صوته وفي لغة كلامه وفي خطابه وفي لباسه، يتشبه بشيخه، هذا ذوبان في الشخصية، لكن يكون يعني يرى سمت شيخه ويكون صاحب سمت. وعن رجاء بن حيوة أو حيوة كما يقول المؤلف رحمه الله تعالى أنه قال لرجل: حدثنا ولا تحدثنا عن متماوت ولا طعان. متماوت يظهر عليه الزهد ويمشي كذا بضعف وكأنه فقير. رواهما الخطيب في الجامع وقال: فيجب على طالب الحديث أن يتجنب اللعب والعبث، هذا كلام الخطيب، والتبذل في المجالس بالسخف والضحك والقهقهة وكثرة التنادر وإدمان المزاح والإكثار منه. في مجالس كذا ستجد زملائك في العمل، في الشركة، في المدرسة، في الجامعة، زملائك في أي مكان، زملاء لك زملاء عاديون يعني لك لقاء بهم، فلا تراهم يكثرون الضحك والهزل فتكثر معهم الضحك والهزل. طالب العلم يتميز يعني. قال: فإنما يستجاز من المزاح بيسيره ونادره وطريفه، والذي لا يخرج عن حد الأدب وطريقة العلم. فأما متصله وفاحشه وسخيفه وما أوغر منه الصدور وجلب الشر فإنه مذموم، وكثرة المزاح مع الضحك يضع من القدر ويزيل المروءة. عرف عن بعض السلف أنه صاحب نكتة، طلابه يضحكون معه، صاحب نكتة، ومثل يزيد بن هارون. يزيد بن هارون معروف بأنه صاحب نكتة، ولذلك مرة من المرات أتى بطرافة في مجلسه فضحكوا فتنحنح الإمام أحمد. الإمام أحمد عمره 16 سنة، والإمام أحمد له هيبة وكان صغير في السن، فنظر يزيد فرأى الإمام أحمد فيقول لطلابه: ما أخبرتموني أنه هنا؟ شوف هيبة الإمام أحمد وهو لا زال في هذا السن. فالهيبة طيبة، ولا بأس أن الإنسان يمازح طلابه ويمازح زملائه ويحضر معهم، لكن لا يكون مرة يعني يميع القضية إلى درجة كما يقول الشيخ يستمر على هذا، لا لا بد من موازنات. وقد قيل: من أكثر من شيء عرف به. فتجنب هاتيك السقطات في مجالستك ومحادثتك، وخاصة في قضايا النساء والزواج بالثانية والكلام كثيرا في الزواج وفي الزوجة وفي النساء وفي هذه الأمور تجده. واختيار المجالس مهم جدا. وعن الأحنف بن قيس قال: جنبوا مجالسنا ذكر النساء والطعام، إني أبغض الرجل يكون وصافا لفرجه وبطنه. وفي كتاب المحدث الملهم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب في القضاء رضي الله عنه في القضاء، هذا أرسله إلى من؟ إلى أبي موسى الأشعري: ومن تزين بما ليس فيه شانه الله. يعني التكلفات هذه غير مقبولة، لا تتكلف ولا تتنطع. هذه شرحها ابن القيم في إعلام الموقعين، راجعوها. أنا نقلت كلام ابن القيم هنا، لكن بصراحة ما عاد في وقت، الوقت يضيق. الثامن:
تحلى بالمروءة. طالب العلم لابد أن تظهر عليه مروءة الرجال، تحلى بالمروءة. وما المروءة؟ سجلوا: اجتناب المرء أو الرجل ما يشينه، واجتنائه ما يزينه. اجتناب المرء ما يشينه، واجتنائه ما يزينه. والمروءة هنا تشبه شيئا آخر من الصفات المهمة في الدين. صفة إيش؟ لا العدالة هذه كصفة الحياء. وش الحياء؟ صفة تلزمك بعمل الطاعات وترك المنكرات، وكذلك المروءة. وأنه لا مروءة لمن لا أدب له، ولا أدب لمن لا عقل له، ولا عقل لمن ظن أن في عقله ما يغنيه عن غيره. طيب، التحلي بالمروءة هو ما يحمل إليها من مكارم الأخلاق وطلاقة الوجه وإفشاء السلام. الآن بدأ يذكر صور من صور المروءة، سيتوسع فيها بعد قليل. وإفشاء السلام وتحمل الناس والأنفة من غير كبرياء. لابد أن يكون طالب العلم عزيز النفس، ما يهين نفسه ولا يهين علمه الذي يحمله لأجل الدنيا ولأجل أهل المال وأهل المنصب. قال: والعزة في غير جبروت، والشهامة في غير عصبية، يكون شهما لكن ما يكون عنده شيء من العنصرية، والحمية في غير جاهلية. وعليه فتنكب خوارم المروءة في طبع، وهنا المشكلة أحيانا الطباع تفرض نفسها، فأنت جاهد هذه الطباع، أو قول أو عمل من حرفة مهينة أو خلة رديئة كالعجب والرياء والبطر والخيلاء واحتقار الآخرين وغشيان مواطن الرياب. نأخذ التاسع ونقفها. التمتع بخصال الرجولة. يقول المؤلف: تمتع بخصال الرجولة. وبعض الناس يفرقون، المعاصرين يفرقون بين الذكر والرجل. وعلى كل حال الرجولة صفة من الشجاعة وشدة البأس في الحق. قد تجلس في مجلس فيحاولون أن يقنعوك بأنك ترى بالجواز وأنت ترى أنه حرام، فتبدأ تقول والله في ممكن، وتبغى ترضيهم عشان ما يكرهونك. لا، هذا حق، كن شجاعا. والبذل في سبيل المعروف، ابذل علمك وابذل مالك وابذل جاهك حتى تنقطع دونك آمال الرجال، ما يشق لك غبار ولا يلحقك بك الناس. طبعا هذه كمالات التي يذكرها الشيخ بكر، هذه كمالات. وعليه فاحذر نواقضها من ضعف الجأش وقلة الصبر وضعف المكارم، فإنها تهضم العلم وتقطع اللسان عن قولة الحق وتأخذ بناصيته. ولذلك القاضي منع من الرشوة. لماذا؟ لأنه يقطع لسانه أن يقول الحق. وتأخذ بناصيته إلى خصومه في حالة تلفح بسمومها في وجوه الصالحين من عباده. لذلك تجده يقف مع الفسقة والفجر ضد إخوانه من طلبة العلم والعلماء. نقف هنا ونكمل إن شاء الله بعد صلاة المغرب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.